لو كنتم من شباب وبنات المدينة او زوار جايين على المدينة وتبغوا تاكلوا برجر لذيذ، فهذا المطعم من افضل المطاعم عندنا في المدينه، يشبع ورخيص وجودته جدا عاليه، اسمه فات بوي. مرة مزبوط. تعالوا خلينا نحكيكم عليه. هذه هي اسعاره، والبرجر لذيذ حتستمتعوا فيه بدون فلسفه، بس لحم وجبن وصوص، وكل سنة وانتم طيبين، بدون خضار. وهذا النوع الثاني من انواع البرجر يجيكم بصوص اسمه ال truffle، جديد وغريب ولازم تجربوه، حيناسبكم. وهذه ال bites جديدة نزلوها عندهم بالصوص الخاص فيهم، هذه نقنقه كده ما تنحسب على الطريق. وهذه البطاطس اللي ما جربها ترى ما جرب بطاطس مقليه، مرة لذيذة البطاطس هذه، مقرمشه ولها طعم مرة مختلف وجو ثاني. هذا حطوه على جنب، خذ الملك تشيك. وبعد ما ناكل المالح يجي اكيد طبعا الحلو. هذه دونت محشيه بالنوتيلا، مغرقة ملغمه، شوفوا الكمية اللي فيها مرة.